أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم चौदह 19 तक की तिलावत कर रहा हूँ। अल्लाह मुझे सही पढ़ने की तौफीक दे और इस पे पढ़ने सुनने वालों को अमल करने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم والله ولهم عذاب أليم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وكذبوا مطمئنا إنهم بالإيمان ولكن من شرع من كفر صدرا عليهم غضب من الله ولهم عذاب أليم ذلك بأنهم أحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هجروا من بعد ما فتنوا ثم جاءوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم آمين ثم آمين। चलो 19-20 रकू तक की तिलावत मैंने पढ़ी। अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे और पढ़ने में कोई गलती हो तो अल्लाह ताला माफ फरमाए। आमीन।